السلام عليكم، شلونكم جميعا؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم راح نعمل معاكم فطاير بخبز الصاج اللي هو فقال تركي. هون عندنا الفطاير، راح نحط بيها جبنة وبطاطا حسب ما انتم تحبون. هون اول شي عندنا البطاطا. هون عندنا بطاطا مسلوقة، راح نهرسها ونحط عليها التوابل اللي تحبونها انتم بالشكل. هون عندنا ملح، راح نملحها. اوريجانو اذا متوفر عندكم، زعتر بري، فلفل، يعني التوابل حسب ما انتم تحبون. ونهرسها بشكل جيد. هون اول شي عندنا هذا رغيف الخبز، نفتحه بالشكل، ندهنه شوي زيت في الوسط. راح نحط كمية من البطاطا، نفردها. كمية من الجبنة بالشكل هذا. وراح نسكر عليه بهالشكل. نرجع نحط زيت. هون صارت عندنا جاهزة. ندهنها بالزيت. خليها لبين ما تاخذ معانا لون ونقلبها. هون بعد ما قلبناها على وجهها الثاني، هون نسوي الوجه الثاني. سوت معانا بالشكل هذا. نخليها شوي ونشيلها. هون استوت، راح نشيلها. شو منظرها ما شاء الله.